امبارح فعلا كان احلى يوم في حياتي. اه، اخدت بالي ان انت كنت مبسوط جدا. طبعا مبسوط. البني ادمه اللي بقالي سنين بحبها بيني وبين نفسي بقت خطيبتي وهتبقى مراتي كمان. وانت كنت مبسوطه؟ اه طبعا، مش هبقى مبسوطة ليه؟ يعني دي خطوبتي. انا عارف ان الموضوع اتسهل وجه بسرعه، بس انا عارفك كويس وحافظك كمان بحكم مراقبتي ليكي من بعيد. لا عادي، اكيد هعرفك، تعرفني اكتر. هي فترة الخطوبة معمولة ليه؟ عشان التعارف. بس انا اعتبرت نفسي اتجوزتك امبارح. بقولك بقولك ده حلم سنين وصدقته انه اتحقق. اه بس خلي بالك برضو، ممكن لما تعرفني ما ترتاحش او انا مرتاحش. لا يا ست، انا هرتاح. انا هكمل على اي وضع عشان بحبك وقابلك بكل ما فيكي. عموما ادينا فرصة نقرب، حاول انا كمان. تحاولي ايه؟ يعني حاول احبك زي ما انت بتحبني. اه. اوعى تكون اتضايقت، بس الموضوع لسه في بدايته ولسه بجرب مشاعري معاك. بإذن الله خير. لا طبعا مفيش حاجة، خير ان شاء الله، وهتحبيني اكتر ما انا بحبك كمان. صباح الخير. صباح النور. عاملة ايه النهاردة؟ احسن من امبارح؟ الحمد لله، الصداع خف شوية بس لسه جسمي وجعني. الف سلام عليك يا حبيبتي. والله انا امبارح فضلت طول الليل ادور على البرشام اللي بعتيلي صورته، ما لقيتش غير البديل، وما رضيتش ارن عليكي لان الوقت اتاخر وخفت اصحيكي بعد ما نمتي. ربنا يخليك، هبقى كويسة بإذن الله، متعبش نفسك. طيب عاوزة حاجة اجيبها لك وانا جايلك النهاردة؟ بلاش تيجي النهاردة عشان ما تتعديش. يا ست فداكي اي حاجة، انا عاوز اشوفك بس واطمن عليكي. فكنت كل ما اشوفك لازم اتكعبل وانا طالع على السلم. سلام للدرجة دي؟ اكتر من كده. رضوى، أيوة يا نادر. انا بحبك، بحبك قوي. ساكتة ليه؟ هقول ايه؟ قولي اللي انت حاساه. عادي، مش حاسة بحاجة معينة. اه ماشي، اكمل لك بقى. كنتوا لما بتيجوا عندنا ومامتك تسألني نفسك تبقى ايه لما تكبر، كان بيبقى نفسي اقول لها نفسي ابقى جوز رضوى، بس طبعا كنت بتكسف اقول لها كده يعني. رضوى، هو انا ابقى ايه بالنسبة لك؟ اشمعنى السؤال ده؟ لا عادي، بس حابب اعرف انا ايه بالنسبة لك. انت خطيبي. بس كنت قبل ما تكون خطيبي جاري وزميلي في الدراسة. لكن مش حبيبك. اتكلمي اتكلمي يا رضوى، عاوز اقصر عليك المسافات. ما هو يا نادر، الحب ده مش بإيدي ولا هو بإيدك، ده بإيد ربنا. يعني انا بالنسبة لك عريس؟ على فكرة الكلام اللي انت بتقوله ده رخم، ما هو لو على عرسان لا فالعرسان. ثواني، انا هكمل لك كلامك. لو على عرسان فالعرسان كتير، لكن انا عريس انت عارفاه من بدري وفي بينا عشرة. مش ده اللي انت عاوزة تقوليه؟ امال انت عاوزني اقول ايه يا نادر؟ عاوزك تقولي اللي نفسي تقوليه. اللي هو مش حاساه. لا، اللي انا فاكره جواكي زي ما هو جوايا، بس يمكن انت مكسوفة تقوليه او بتتقلي عليا زي ما البنات بتعمل. انا لا مكسوفة اتكلم ولا بتقل عليك ولا بعمل زي البنات. انا فعلا مش حاسة زي ما انت حاسس. انا وافقت عليك بكامل ارادتي عشان ادي لنفسي فرصة بس. بقالنا 7 شهور سوا ولسه ما حسيتيش حاجة ناحيتي؟ ما حسيتش يا نادر، اعمل ايه؟ الحب العاطفي ناحيتك ما اتولدش في قلبي. وش معنى اتولد في قلبنا؟ الحب ارزاق يا نادر. عارف انه رزق، عارف، وكان نفسي تكوني انت رزقي. طب ما احنا مع بعض اهو، وانا بحاول. ما تقوليليش كلمة بحاول دي عشان خاطري، عشان بتوجعني. يعني ايه بتحاولي؟ انا ما اتحبش ليه؟ الحب ما فيهوش ليه، دي قلوب بين ايدين ربنا يعني. اللهم لا اعتراض يا رضوى، بس انا مش هقدر اكمل. انا في قصة حب من طرف واحد. بس احنا مرتبطين يا نادر. كل دي قوالب عشان الشرع والدين، بس انا كنت عاوزك تحبيني زي ما بحبك. كل كلمة قلتها لي منطقية جدا، والحب ما فيهوش منطق. انا كنت محتاجة اتحب حب من غير منطق. انت مش عروسة بالنسبة لي، انت حب سنين يا رضوى.
حقك عليا لو انفعلت، انا اللي غلطت في العنوان وانت كمان غلطان. ليه تكملي مع واحد عارفة انه بيحبك وانت مش حاسة بحاجة ناحيته؟ واكيد انت مش من البنات اللي بيقولوا خد اللي يحبك، ولا انا من الرجالة اللي تحب بس وما تتحبش، ولا هعرف اقبل بده. ليه ريحك يا نادر؟ أنا مقدرة مشاعرك ومحترماها فعلا والله غصب عني، بس هطلب منك طلب أخير، إننا نفضل أصدقاء. لا لا لا، لا اصدقاء ولا غير اصدقاء. انت ممكن تقبلي ده عادي ان انت تكوني صديقة ليا، انا لا. دي سنين وايام وانا بفكر فيكي وما حبيتش حد قدك. مريض بيكي وموهوم انك ممكن تكوني بتحبيني بينك وبين نفسك زي ما انا بحبك. اصدقاء ايه ده؟ انا لازم ابعد قوي واخفي كل حاجة بتفكرني بيكي. طول ما انت قصادي ولا عمري هخف منك، ولما بخف منك وتبقى عادي بالنسبة لي ساعتها ممكن نبقى اصدقاء. لكن دلوقتي تفضلي واكدب واخفي مشاعر عنك واكتم غيرت عليكي واعيش في الحرب النفسية دي لحد ما اخلص مشاعري كلها في الهوا. وعلى ايه؟ حقك عليا والله ما قاصد اجرح فيكي، انا اللي جرحي كبير يا رضوى. حاسة بيك والله، أنا اللي أسفة. ما تأسفيش، انت ايه ذنبك؟ انا اللي قلبي حبك وانت مش تحت امر قلبي.